السؤال الثاني، بالنسبة للسؤال الثاني ندوزو نحسبو الحل ديال هاد النظمة. عندنا النظمة هي 7 إكس زائد إكغيك تساوي 1، 3 إكس زائد 2 إكغيك تساوي 4. غادي نحسبو دلتا. دلتا قلنا تنديرو فيه تنوضعو فيه هنايا المعاملات ديال إكس اللي هما هادو، معاملات ديال إكس في المعادلتين بجوج، تنكتبهم بالترتيب. المعامل ديال إكس في المعادلة الأولى، المعامل ديال إكس في المعادلة الثانية هو هذا. من بعد تنديرو المعاملات قلنا ديال إكغيك. المعاملات ديال إكغيك هنايا عندنا المعامل ديال إكغيك هنايا في هاد الحالة هنايا هو واحد، يعني العدد اللي مضروب في إكغيك هنا هو واحد، هو هذا. وهنايا المعامل ديال إكغيك في هاد المعادلة الثانية هو جوج، غادي نوضعوه هنايا. يعني هنايا غتكون عندنا واحد جوج في هاد الكولون. من بعد نحسبو دابا هنايا حساب قلنا ديال محددات يتحسب بهاد الطريقة. تنديرو هاد العدد مضروب في هاد العدد، يعني 7 مضروبة في جوج تنقصو منها 3 مضروبة في هاد العدد، هاد العدد مضروب في هاد العدد، 3 مضروبة في واحد. داكشي اللي كتبنا هنا 7 مضروبة في جوج ناقص هادي قلنا ديال العملية، وتنديرو 3 مضروبة في واحد، يعني 3 في واحد غادي تعطينا جوج في 7 هي 14 ناقص 3 في واحد هي 3، يعني 14 ناقص 3 هي 11. 11 الدلتا خرج لينا يخالف صفر، يعني غادي نكمل الحساب. غادي نحسبو دابا دلتا إكس. دلتا إكس قلنا تنرجعو لدلتا. بالنسبة لدلتا إكس الحساب ديالو تنرجعو لدلتا، تنحيدو هاد الكولون هادي ديال المعاملات ديال إكس، تنحيدوها وتنديرو بلاصتها هاد المعاملات اللي كاينين هنا، ولا هاد الأعداد اللي كاينين هنايا اللي هما واحد وربعة. يعني هاد واحد وربعة هما اللي غادي نكتبو هنا، واحد وربعة. وهاد المعاملات اللي كانوا هنا غادي يبقاو اللي هما هادو واحد جوج. بالنسبه للحساب ديال دلتا اكس راه نفس الحساب ديال المحددات كاملو داير بحال هكا، واحد تنضربوه في جوج ناقص هاد العدد في هذا اللي هو 4 في واحد. ها هي واحد في جوج ناقص هادي قلنا ديال العمليه و4 في واحد. واحد في جوج هي جوج ناقص 4 في واحد هي 4، جوج ناقص 4 هي ناقص 2. ندوزو للحساب دابا ديال دلتا إيكغيك. دلتا إيكغيك تاني تنرجعو دلتا هذا، تنرجعو لهنا وتنحيدو هاد المرة سميتو دلتا إيكغيك، تنحيدو الكولون ديال إيكغيك هادي، تنحيدو هاد الأعداد وتنديرو بلاصتهم هادو اللي كاينين هنايا اللي هما، تنديرو هادو اللي هنايا اللي هما واحد ربعة، هاد الأعداد اللي كاينين. داكشي اللي غادي نديرو فعلا، غادي نخليو 7 3 هنايا غيبقاو، ولكن هادي قلنا غادي نحيدوها وغادي نديرو بلاصتها هنايا الكولون ديالي، غادي نديرو هنايا كولون ديال هادو اللي هي واحد ربعة صافي. وغادي نحسبو المحددة. الحساب ديال المحددة كي قلنا 7 مضروبة في 4 ناقص 3 مضروبة في 1. 7 في 4 ناقص ديال العملية 3 مضروبة في 1. 7 في 4 28، 3 في 1 هي 3، 28 ناقص 3 هي 25. الحساب ديال اكس دابا، اكس يساوي هو دلتا اكس على دلتا. دلتا اكس خرج لينا هو ناقص جوج، ها هو هنا، هي حتى هنا مقسومة على 11 اللي هو دلتا، هي ناقص جوج على 11. هاد العدد ميمكنش يتختزل، غادي نخليوه بحال هكا. نشوفو إيكغيك. إيكغيك هو دلتا إيكغيك على دلتا. دلتا إيكغيك ها هي خرجت لينا 25 مقسومة على 11 اللي هو دلتا. 25 على 11 ما غاديش تختزل، نخليوها بحال هكا. يعني غادي تولي الحل ديالنا تنكتبوه بحال هكا. مجموعة الحلول هي زوج، هذا تيتكتب زوج، وتيكون هاد الاقواس هادو ردوا البال هنايا كاينين اقواس يعني زوج، يعني الا كان اكس تيساوي هاد العدد ايكغيك حتى هو خاصو يكون في نفس الوقت تيساوي هاد العدد. يعني اكس تيساوي هاد العدد الحل، و ايكغيك تيساوي هاد العدد صافي. شوفوا دابا المثال الثالث اللي بقى في هاد التمرين. هنا عندنا اكس ناقص ايكغيك تساوي 5، والمعادله الثانيه في النظمه هي اكس زائد جوج ايكغيك تساوي 8. تنوضعوا دلتا. قلنا دلتا هو فيه المعاملات ديال اكس. شنو هما المعاملات ديال اكس هنا؟ هنا كاين واحد، يعني هاد اكس هذا مضروب في واحد، وهاد اكس هذا حتى هو راه مضروب في واحد. الا ما كاين والو راه كاين واحد، يعني غادي يكون واحد واحد. ها هي واحد واحد. نشوفوا دابا المعاملات ديال ايكغيك.
نشوفوا المعاملات ديال إيكغيك. عندنا هنايا العدد اللي مضروب في إيكغيك هنايا هو ناقص واحد. هنا كاين هي ناقص، يعني راه ناقص واحد، يعني واحد كاين هنايا، ها هي ناقص واحد، وهنايا إيكغيك مضروب في جوج، ها هي جوج هنايا. دابا هادو وضعنا دابا دلتا، إلا وضعنا دلتا تنحسبوه. الحساب ديال هاد المحددة قلنا هو جوج في واحد ناقص هاد العدد في هذا ناقص واحد في ناقص واحد. حيت هنايا كاينه، غادي نبداو بواحد مضروب في جوج، ها هي واحد مضروب في جوج ناقص هادي ديال العمليه، هادي دابا ديال العمليه ردوا على البال، هادي تنزيدوها ديال العمليه عاد تنديروا هاد العدد اللي هو واحد، ها هو مضروب في هاد ناقص واحد، ها هو كاين صافي. صافي دابا بقى لينا الحساب ديال هذا. الحساب ديالو هو واحد في جوج هي جوج، وناقص مع ناقص بتولي زائد حيت هنا كاين الضرب، وواحد مضروب في واحد هي واحد، جوج زائد واحد هي ثلاثة. تيخالف الصفر غادي نكمل، غادي نحسب دلتا اكس، غادي نجيو لهنايا لهاد الكولون ديال اكس كي قلنا في دلتا تنحيدوها وتنديرو بلاصتها هاد الاعداد هادو اللي كاينين هنايا اللي هما 5 8، ها هما اللي غادي نحطو هنا 5 8، وهاد الاعداد هادو في دلتا تيبقاو هنايا كيما هما. بالنسبه لدلتا اكس عقلوا عليها، بالنسبه لدلتا اكس تنرجعوا لدلتا تنحيدو هاد الكولون ديال اكس، وبالنسبه لدلتا ايكغيك تنحيدو الكولون ديال ايكغيك. صافي باينه. نكملوا دابا الحساب دابا ديال هادي، غادي نديرو 5 في جوج ناقص 8 في ناقص واحد، 5 في جوج ناقص ديال العمليه و8 في هاد العدد في ناقص واحد، ها هي ناقص واحد. 5 في جوج هي 10 ناقص مع ناقص غادي تولي زائد، و8 في واحد هي 8، 10 زائد 8 هي 18. بالنسبه لدلتا ايكغيك تنرجعوا لدلتا وتنحيدو قلنا الكولون ديال ايكغيك، هادي تنحيدوها وتنديرو بلاصتها هادي اللي هي 5 8، وهاد واحد واحد غادي تبقى. داكشي اللي درنا، هي دلتا ايكغيك واحد واحد، وهاد الكولون الثانيه هي 5 8. الحساب ديالي ديال هاد المحدده هو واحد في 8 ناقص واحد في 5، ها هي واحد في 8 ناقص تاع العمليه واحد في 5، واحد في 8 هي 8 ناقص واحد في 5 هي 5، 8 ناقص 5 هي 3. دابا الحساب ديال اكس و ايكغيك، اكس تساوي دلتا اكس على دلتا ايكغيك، دلتا اكس خرجت لينا 18 ها هي، ودلتا خرج لنا 3 يعني 18 على 3 هي 6، ايكغيك هي دلتا ايكغيك على دلتا، دلتا ايكغيك خرجت لينا 3، ودلتا حتى هو خرج لينا 3. داكشي علاش هي 3 3 حيت بجوجهم خرجوا لينا 3، 3 على 3 هي 1. ومن بعد تنكتبوا الحل ديالنا اللي هو 6 اكس، تنسبقوه دائما هنا اكس وهنايا ايكغيك 6 1، وتنديروا هاد الاقواس لانه زوج كي قلنا حل تاع نظام.